السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، اليوم غنحضر معكم الخبز ديال المدرسة او ديال الهامبرغر اللي صراحة كيتباع غالي على برا وما زوينش، يعني ماشي بحال ديال الدار، وهذا الساهل كيجي بطريقة سهلة. هنايا البنات ضفت 2 معالق ديال الزيت، 2 معالق ديال السكر سنيده، معلقه ديال خميره الخبز، معلقه صغيرة حيت هنا غندير غير 4 ديال الخبيزات، وضفت شوية ديال الحليب، يعني ماشي بزاف، تقريبا علين كاس لاروب، غير شوية ماشي بزاف. تقدروا تضيفوا غير 3 المعالق ديال الحليب كافيين مع الزيت. صافي راه هما كيرطبوا لينا الخبز. صافي هنايا غادي نضيف واحد البيضة كيف كتشوفوا، صراحة كيجي خبز رائع والله العظيم. نتوما غادي تشوفوا كيفاش غادي يطلع غزال. هنا غادي نخلط بيضة كاملة مع هاد الخميره والسنيده والزيت وهذا صافي والحليب. هنا ضفت معاهم بيضة، وما تنساوش ديروا شوية ديال واحد القبيصه ديال الملحة. صافي هنا غنضيف الدقيق الابيض، تقريبا هنايا درت نص ديال زلافه، يعني بكاس العنبه تقريبا علين كاس ونص هكاك، ماشي بزاف، حيت انا كيف قلت لكم يعني انا عندي غير بنيته وحده، يعني نتوما عندكم تبارك الله الوليدات بالزيت تقدروا تضيفوا لا بغيتوه لكم شخصيا، تقدروا تضاعفوا المقادير. هنا بنتي حتى هي راه كتخلط، والله ما خلاتني نصور لكم الفيديو. صراحة هذا الخبيز كيجي زوين. هنا ضفت ربع كاس ديال الفينو. بغيت انه نشارك معكم الامهات بساكن اللي كيبقاو. هنا ضفت شوية ديال الماء دافي كيف كتشوفوا، غير شوية ماشي بزاف. غنخلطو باش يبقى شوية خفيف، يعني ما غاديش يكون، ما غاديش ندير الكوله في قصريه لا في والو. غادي نخلطو هنا ونخليه هنا صافي حتى ندهنو بشوية ديال الزيت ونخليه يخمر. ها نتوما هنا صافي راه حيدت الفويجات المرحلة ديال اليد. هنا غادي نضيف شوية ديال الفورص حيت بانت ليا العجينة خفيفة واحد شوية، يعني ما خصهاش تكون قاصحة وما خصهاش تكون خفيفة عاود بزاف، حيت الا كانت خفيفة بزاف ملي كتحطي الخبيزه في اللاطه كتسيح، ما كتجيش منفوخه وعاطيه داك ال volume اللي بغينا ديال الشكل ديال الهامبرغر. صافي هنا كنخلط بشوية بشوية. هنا غادي نضيف شوية ديال الماء ماشي بزاف، غير نقيطه. صافي ونحاول انني بحال نمعك العجينة بايدي. هذا راه كيدير تبارك الله 4 الخبيزات، والله الا راه فيهم الخير والبركة، يعني راه فيهم. هنا بقيت كنضيف عاوتاني شوية ديال الدقيق حيت بان ليا داكشي قليل، خفتو ما يكفينيش. انا مازلت ان شاء الله المرة الجاية غنعطيكم المقادير مضبوطة. هنا ضفت شوية ديال الزبدة كيف شفتوا، غنزيد معاها شوية ديال الماء، غادا ندخلها. صافي هنا راه دلكت الخبز، صافي غادي ندخلها بديك العجينة مع داك شوية ديال الماء دافي. صافي وغادي نخلي العجينة ترتاح، غادي نجمعها وندهنها بشوية ديال الزيت وندير عليها بلاستيكه ونسد هذيك البواطه فين عجنت الخبز باش كيخمر دغيا، حيت انا صراحة ما جيت نديرو حتى 8:30 عاد جيت نعجنو. انا ما كنتش عواله، كنت عواله نشريه ولكن ما عجبنيش. صافي وهنا من بعد ما خمر درتو خبيزات صغار وغطيتو عاوتاني بلاستيك وخليته باش يخمر ليا بسرعة. وهنا راني كندهنو درت واحد النقيطه ديال الحليب مع شوية ديال النسكافيه غير على حساب اللون، صراحة كتعطي واحد اللون غزال في هاد الخبيزات هادو كانهم مشريين على برا، حيت الشيته ما كايناش. هنا كندهنهم بيديا، صراحة من الافضل انكم تدهنوهم بالشيته ديال البلاستيك وبشويه. شوفوا انا كيفاش كنتعامل معاهم بشوية باش ما يهبطوش لانهم طالعين تبارك الله في الخميره. وتقدروا تضيفوا حتى خمارة الحلوى كذلك راه كتجي غزاله. صافي هنا غادي ندهنهم ونحاول انني ندردرهم شوية بجنجلان ولا بال pavot. شوفوا نتوما اللي كيعجبكم، انا صراحة كيعجب بنتي كتبغيها جنجلان ما كتبغيش ليا ال pavot. صافي هنا غادي باش كيجيو عاطين واحد الزينة صراحة والله العظيم البنات اللي كيجيو غزالين وخفاف من الداخل، وكيجي فيهم واحد ال volume مخير. وداك شوية ديال الفينو هكا من الاحسن باش ما يجيوش عاوتاني غير بالدقيق الابيض ويديروا القبط للوليدات. هنا غادي نديرهم في الفران تقريبا شاعل من الفوق ومن التحت، راني سخنته من قبل 5 دقائق كتخرجوهم من الفران. والله العظيم البنات يعني انا كون فت 5 دقائق هانتوما شوفوا كانوا غاديين يتحرقوا، جاو ما شاء الله غزالين فيهم واحد التحميره واحد اللمعة. داكشي اللي كيعجب بنتي زعما ما لا يحشمني معاها. شوفوا انه كيجيو bombés مفخفخين عاطين واحد ال volume غزال. صراحة الصورة والله ما عطاتهم حقهم كيف جاو في الواقع. انا غادي نحيدهم من هنا كاع باش تشوفوا الشكل ديالهم في كيفاش داير ورطبين. شوفوهم، شوفوا معايا اللوين يا سلام، ومعجونين في الدار وبواحد السرعة، يعني راه ما كيديوش لكم الوقت، ما يخلعكمش الخبز ديال الساندويتش نهائيا، راه اسهل حاجة كيوجد بسرعة. شوفوا معايا ال volume، يا سلام، ومفخفخين هكا. والله العظيم الصباح ملي عمرتهم ليها بالكفيته والفرماج جاو غزالين.